شكرا للحضور الكريم. نحيي الأختين عضوتي مجلس الجهة، السادة أعضاء مجلس الإعياد، السادة ممثلو الجمعيات ووسائل الإعلام. سعيد بالتواجد دائما بطلاب جماعة ابن عياد للمساهمة كلما طرح موضوع للنقاش، خاصة هذه المواضيع المتعلقة بتسيير الشأن العام. الموضوع الذي سأتناوله هو المتعلق بالآليات التشاركية، وهي موضوع فيه كثير من الجدة في القوانين الجديدة، قوانين الميزانية الثلاث والمرتكزة على دستور 2011، وأيضا فيه نوع من الحراك اليوم بين مكونات المجتمع المدني في علاقتها بالهيئات المنتخبة. الآليات التشاركية فين كتدخل؟ يعني شنو الإطار الفلسفي العام ديالها؟ الآليات التشاركية كتدخل فيما يسمى بالديمقراطية التشاركية. الديمقراطية التشاركية التي هي أصبحت مقتضى أساسي في الدستور المغربي كما في كثير من دول العالم، جاءت ليست بديلا للديمقراطية التمثيلية ولكن مكملة لها، لأن الممارسة في العالم كله أبانت عن محدودية الديمقراطية التمثيلية. الديمقراطية التمثيلية المقصود بها أن الشعب كيمثلوه الناس اللي كيتنتخبوا هما اللي كيسيروا الشأن العام ديالو، وطبعا بناء على هذه الانتخابات تعطي الممثلين ولكن أيضا تعطي الحكومة. هذا النوع من الديمقراطية اللي كتسمى الديمقراطية التمثيلية في التطور التاريخي ديالها ووصلت لواحد المرحلة أبانت عن بعض العيوب أو عن القصور، بحيث أن ليس جميع الناس يتمكنون من خلال هذه الديمقراطية التمثيلية من المساهمة في تسيير الشأن العام. ماشي كاع الناس يترشحوا، ماشي كاع الناس كيصوتوا، ماشي كاع الناس يتمكنوا أنهم يوصلوا لتسيير الشأن العام، وكثير من الفاعلين المهمين كيبقاو خارج هذه المؤسسات. ولذلك ظهر ما يسمى بالديمقراطية التشاركية التي تسعى إلى إدماج هذه الجهات وهذه الفئات وهؤلاء الفاعلون اللي كيبقاو خارج المؤسسات التمثيلية. طبعا الفاعلون هم فاعلون ثقافيون، حقوقيون، اقتصاديون، اجتماعيين، يعني من مختلف القطاعات ومن مختلف مناحي الحياة العامة. فهذه المكونات كلها الديمقراطية التمثيلية ما كتستوعبهمش. لهذا جاءت الديمقراطية التشاركية لسد هذه الثغرة وليست بديلا لها، بحيث أن الديمقراطية هي الديمقراطية المبنية على الانتخابات، ولكن ما كافياش أن نظهر الديمقراطية التشاركية. هذا هو إطار فين جات الفكرة ديال الآلية التشاركية اللي حطها المشرع. ولكن أيضا في المغرب جاءت بتزامن مع واحد الحراك كبير شهده المجتمع المدني في السنوات الأخيرة. يعني كاين هذه الفكرة ديال الديمقراطية التشاركية في العالم، ولكن كاين الحراك أيضا اللي استطاع من خلاله المجتمع المدني أن يفرض نفسه فاعلا مهما في الحياة العامة، فكان لابد من إشراكه. وهذا هو ما تكرس في دستور 2011 في المغرب، بحيث تحدث كثيرا عن المجتمع المدني وتحدث عن إحداث الجمعيات وعن الكثير من المجالس التمثيلية إلى غير ذلك المتعلقة بالمجتمع المدني. في الملف اللي وزعوا الإخوان غتلقاو واحد الورقة فيها عدد من الفصول اللي كتحدث على المجتمع المدني لتبيان الدور الذي أصبح يلعبه المجتمع المدني في الحياة العامة. هذا بشكل عام. أما من حيث الدستور، الإطار اللي كتكلموا عليه في هذه الآلية التشاورية المنطلق ديالها والأساس ديالها هو الفصل 139 من الدستور. هذا هو الإطار الدستوري اللي تبنى عليه كل هذا الحديث، يبنى عليه الحديث والكلام على الآليات التشاركية. هو البعض يسميها الهيئات الاستشارية وكذا، غادي يرجع لهذا النقاش. الفصل 139 على ماذا يقول؟ الفصل 139 تضع أستاذ، كان عندنا واحد النقاش قبل، أنا غادي نعاود مزيان باش تكون الأمور واضحة. تضع مجالس الجهات والجماعات الترابية الأخرى آليات تشاركية للحوار
والتشاور لتيسير مساهمة المواطنات والمواطنين والجمعيات في إعداد برامج التنمية وتتبعها. هذا هو الفصل 139. تيجي واحد الفقرة أخرى متعلقة بالعرائض. إذا الفصل 139 تيقول: تضع مجالس الجهات والجماعات الترابية، هذه تضع تنأكد عليها لأن غتلقاو في القوانين التنظيمية تحدث وغتبنى المجهود. المهم في الدستور تيقول: تضع مجالس الجهات والجماعات الترابية الأخرى. وبالمناسبة مجالس الجهات والجماعات دابا في القانون الجديد راه الأستاذ أشار لها، ملي تنقولوا الجماعات الترابية تنقصدوا بها ثلاثة، وملي تنقولوا غير الجماعات تنقصدوا بها الجماعة المحلية. كلمة الجماعة ما مضافش لها الترابية، تنزيدوا الترابية تنقصدوهم ثلاثة، ملي تنقولوا الجماعات تنقصدوا الجماعة المحلية بحال ديال الجمعية. تضع مجالس الجهات والجماعات الترابية الأخرى آليات تشاركية. هذه المصطلحات في الدستور كل وحدة عندها نقاش طويل عريض يتناول الفقهاء الدستوريين ونقاش، إذا دخلنا فيه ما غاديش نخرج، ولكن أركز على بعض الأمور. آليات تشاركية للحوار والتشاور لتيسير مساهمة المواطنات والمواطنين والجمعيات في إعداد برامج التنمية وتتبعها. هذا هو الإطار الدستوري. من خلال هذا النص المتعلق بهذه الآليات التشاركية بين بأن الهدف أولا قبل ما نذكر على هذا نقول بأن في القوانين ديال أي بلاد كاين واحد النوع من التراتبية. في القوانين ماشي القوانين كلها بحال بحال، كاين القانون الأسمى اللي كيتسمى في القانون الأسمى هو الدستور، وكاين من بعد منه ما القانون التنظيمي، وكاين القانون العادي، وبعد ذلك تجي قوانين اخرى مرسوم بمثابه قانون مذكره دوريه الى غير ذلك. تجي واحد التراتبيه. هذه القوانين بهذه التراتبيه خص القانون الادنى يخضع للقانون الاسمى وما يخالفوش. هذا هو مبدا معروف في كليه الحقوق، مبدا تراتبيه القوانين. القانون الاسمى هو الدستور، القانون التنظيمي، القانون العادي، ثم باقي المكونات مرسوم بمثابه قانون الى غير ذلك. القانون الاسمى اللي هو الدستور هو المرجع الاساسي اللي ما خصناش نختلفوا حوله وما خصوش قوانين اخرى تخالفوا، واذا خالفوا اي قانون ادنى تيخصو يتلغى من خلال المجلس الدستوري. دابا تسمى المحكمه الدستوريه في الدستور، وما خصوش اصلا يخالفوا، ولا خالفوا ما خصناش نقبلوا يخالفوا، لان القانون اللي ما فيش خلاف هو الدستور، لان الدستور عنده واحد الهيبه ديالو، لان الدستور ماشي كيوضعوا البرلمان او كيتقدم به واحد الفريق او واحد البرلماني او كذا، لا، الدستور كيتوضع بواحد الاليه معينه وكيكون فيه استفتاء الى غير ذلك يعكس اجماع اي دوله، اجماع اي امه. اذا هذه التراتبيه علاش انا تركز على هذا الفصل 139. الهدف من هذه الآلية التشاركية في فصل 139 جوج ديال الأمور. أولا تيسير مساهمة المواطنات والمواطنين والجمعيات في إعداد برامج التنمية. يعني خص تكون واحد الآلية التشاركية تتمثل المجتمع المدني والمواطنين باش يساهموا في إعداد برامج التنمية. إعداد يعني ملي كتكون التوضيح خصهم هما يساهموا فيها مساهمة فعلية. المساهمة الفرق بين نساهم وبين تشاور معايا انت باش انا نساهم، فرق. الدستور تيقول المساهمة تيسير يعني دور المواطنات والمواطنين والجمعيات، ولاحظوا بان تيميز بين المواطنين والمواطنين، بمعنى الآلية تشمل المواطن والمواطنين وتشمل الجمعيات. والهدف الثاني تتبع برامج التنمية، بمعنى ان هذه الآلية التشاركية ماشي فقط غادي غير تساهم في الوضع ديال البرامج، تتبع في ثلاثه ديال العناصر: فيه المراقبه، فيه التنفيذ، يعني ملي تكون تنفذ تساهم في التنفيذ، وتكون المراقبه وتكون التقييم. اي سياسه ما تيكونش عندها التقييم ديالها يعني تكون ناقصه. خاص ديما شي برنامج اللي كديروا جماعه او جمعيه او كذا، خاص النهايه ديالو يدار واحد العمل تقييم على داك الشيء، فين خطأنا فين اصلنا، واش حققت الاهداف واش ما تحققتش الى غير ذلك. بمعنى التتبع اللي تنص عليه الدستور بالنسبه لهذه الاليات فيه الاعداد
وفيه التتبع، فيه التنفيذ والمراقبة والتقييد. إذا لاحظوا بأن هذه الآلية التشاركية ماشي فقط تتساهم في الإعداد، وإنما تتساهم في التتبع. لاحظوا بأن الهدف في هذا الشيء كله تحدثت عليه الدكتور إحداث هذه الآليات هو التنمية. التنمية هي جوهر كل هذه الأمور، ولكن التنمية راه بمعناها الشامل، لأن التنمية ماشي هي نديروا واحد المشروع اقتصادي. التنمية عندها معنى سياسي، التنمية السياسية والتنمية الثقافية والتنمية الاجتماعية والتنمية الحقوقية إلى غير ذلك. التنمية عندها معنى شامل. هذه التفاصيل التنمية في الدين ديالنا لأول مرة تيجي بأن عندها علاقة فقط بالاقتصاد. لا، ما عندهاش فقط، عندها علاقة بالثقافة، عندها علاقة بالسياسة، عندها علاقة بواحد المجموعة ديال المجالات. إذا هذه ملاحظات على هذه المرجعية الآلية التشاركية اللي هي نقدموا بعض الملاحظات. ستلاحظوا أول حاجة يمكن يلاحظ الإنسان هي أن هذا الفصل 139 اللي هو المرجع جاء المشرع المغربي ونزلوا عبر 3 ديال القوانين التنظيمية. دابا هو المشرع الدستوري قال غتحدث آليات مجالس وضع آليات تشاركية. المشرع باش يوضع هذه الآلية التشاركية جاء وضع في القوانين التنظيمية 3 111 13 111 112 14 113 14 و 111 14. واحد متعلق بالجماعات المحلية وواحد متعلق بالأقاليم وواحد متعلق بالجهة. باش ينزل هذا المقتضى اللي جاء في 139. أول حاجة تلاحظ الإنسان هو أن الفصل 139 في الدستور قال تضع آلية تشاركية. ما قاليناش غيوضعوا غير وحدة في الجماعات المحلية وغيوضعوا في وحدة في الأقاليم ويوضعوا 3 في الجهة. لأن دابا قبل جاء القوانين التنظيمية في الجماعات قال تحدث. شوفوا كيفاش المشرع الدستوري قال تضع المجالس هي اللي غتوضع. في القوانين التنظيمية بناها المجهول، قال لك تحدث. شكون اللي بغا يحدثها؟ دابا أنا كنتناقش أنا والأساتذة قال لك ودي راه تحدث يقدر المجتمع المدني يحدثها بوحده. ويمكن هذا الشيء اللي داروه في النعية هنا في القاعة يمكن جمعوا جمعيات وقالوا راه غادي هذه الجمعيات كلها كاينه في الهيئة وداروا واحد المكتب. هي المسطره اللي هي كتمشي اللي داروا كان اجتماع ديال الجمعيات فاعتبروا بان كل ممثلي الجمعيات هما الهيئه وان هذه الهيئه داروا منها مكتب من 6 أو 7 اشخاص حسب ما سمعوا. 4 فقط. هذه بمعنى هما اعتبروا بان المجتمع المدني راه حدث هذه الآلية التشاركية، في حين ان الدستور تيقول تضع المجلس هو خصو يوضع الآلية. سيوضع الآلية لأن الدستور يقول تضع المجالس آلية تشاركية بواحد التقنية حسب ما جرى به العمل دابا اللي كاع في الجهة ديالنا نيت ولا في الأقاليم الأخرى تيديروا واحد الإعلان يقولوا الجمعيات. نقرا لكم هذا الفصل الحقيقة ديال قانون تنظيمية الجهة ولكن غادي نوصل ليه باش نقول تعرفوا واحد الإعلان يبدأ الاهتمام. الجمعية اللي بغات تمثل أو الشخص الفعالي اللي بغا يتمثلوا يقول أنا باغي نتمثل وبعد ذلك تيبقى الحق للمجلس ديال الجماعة أنه يختار. طبعا ما غيختارش إلا عندنا في الإقليم أو في الجهة ولا في الجماعة مئات بالآلاف ديال الجمعيات ما غاديش نختاروا كلهم وإنما غنختاروا واحد العدد تمشيا مع الهدف. يعني حنا عندنا واحد العدد كبير ديال حسب النسبة يعني نديروا واحد العدد محترم وحسب الفئات حسب كذا من الأمور. إذا أول ملاحظة قلت هي هذه المسألة ديال هو المشرع خلاها عامة والمشرع العادي ينزلها 3 في الجهة ووحدة في المجالس. بل أخطر من هذا أن هذه الآليات المشرع الدستور قال لك المجالس هي التي تضعها. يعني المجلس يمكن يوضع هيئة يمكن يوضع 2 يمكن يوضع 10 يمكن يوضع داك الشيء اللي بغا حسب الحاجيات ديالو. دابا البرلمان ما خلاش المجالس هو وضعها هو نظمها في القانون. قال القانون التنظيمي هذه غتكون هيئة ديال مساواة تكافؤ فرص المقاربة الملوحة في الجماعة ومثلها في الإقليم و3 في الجهة. هو البرلمان وضعهم في القانون والدستور تيمشي البرلمان اللي يوضعهم. المجلس هو اللي يوضعهم. كل مجلس
التشاركيه ديالو. يعني كاين واحد الخط من طرف المشرع العادي البرلمان للنص الدستوري، لان الترجمه ديالو ما كانتش سليمه على ارض الواقع. الدستور تيقول تضع المجالس، وهو البرلمان جا وضح هو هذيك الاليات هو اللي ثم حددها كما قلت في واحد العادات اللي الدستور ما كينصش عليه. الباحثين في هذا الموضوع هذا المهتمين فسروا هذا تنزيل النص الدستوري بهذه الصيغه، فسروه باحد الاحتمالات. اما ان المشرع العادي ما انتبهش لان هذه القضيه ديال تضع المجالس ما انتبهش لها، وبالتالي نظم هذه الاليات وقال يعني ها هي الاليات اللي خصها تكون. وكاين راي اخر للباحث يقول وضح راه انتبه لها، ولكن ربما لان المشرع قال بان الا خلينا هادشي للمجالس جل المجالس غيمشيو لتقليص الادوار ديالها، غيضعفوها. هذا مبرر الاول. والمبرر الثاني كل مجلس غيدير داكشي اللي بان له، بمعنى غيكون اختلاف كبير بين المجالس في احداث هذه الاليه. ولهذا المشرع جا وهو يوضح هو هذه الاليات، واخا الدستور تيقول المجالس هي اللي خصها توضحها. اذا على كل حال هذا الواقع هو اللي عندنا دابا، ديال ان هذيك الهيئات راه بهذا الشكل هذا، عوض ما تكون كثيره وتكون منظمه الى غير ذلك، عندنا 3 في الجهه وحده في المجالس. ندوز لبعض المقتضيات المتعلقه بكل قانون. جهه ثم المجلس الاقليمي ثم الجماعه، علما بانهم متشابهين في غالبيتهم، باستثناء ان الجهه فيها 3 ديال الهيئات. فيها وحده متعلقه بالمساواه وتكافؤ الفرص ومقاربه النوع، وحده متعلقه بقضايا الشباب، وحده متعلقه بالقضايا ذات العلاقه بالاقتصاد. الجهه فيها 3 ديال الهيئات. اما على صعيد المجالس الاقليميه وعلى صعيد الجماعات ففيها هيئه واحده هي المسمات الهيئه ديال التكافؤ ديال المساواه وتكافؤ الفرص ومقاربه النوع، اللي احنا الان في بوابه يعني العمل التشاركي اللي داير. بالنسبه للجهات، هذه الاليات منظمه بجوج ديال المواد في القانون الجهات 116 و 117 من القانون التنظيمي 111 و 14. نص عليهم في 116 و 117. 116 نقل المقتضى ديال 139 من الدستور، قال ان المجالس تضع كذا تطبيقا لهذا الفصل، ان الجهات تضع كذا. و117 نص على انه تحدث 3 ديال الهيئات. بالمناسبه فاطمه تقول لي اللجان ذكرتني في القانون السابق الميثاق الجماعي السابق كانت، ولكن كانت سميتها اللجان. وبعد واحد النضال ديال الحركه الحقوقيه والجمعويه والاخرين راه كانوا ضمن هذه الديناميه اللي ساهمت، المشرع رقاها شي شويه وسماها هيئات. وكان فيها ما كانش عندها مقتضيات قانونيه كثيره، وكان رئيس الجماعه هو اللي كيترأس هذه اللجنه، وكان واحد المجموعه ديال الامور اللي عمليا ما كانتش يعني واضحه المعالم ديالها كثير بحال اللي الان حنا جاي لبعض الامور. ولكن على كل حال بعد المجهود اللي بذلوه الجمعيات تغير القانون في واحد الاتجاه، سمات هيئه عوض لجنه الى غير ذلك. كاين واحد المجموعه ديال الطرق، ولكن هذا جاي الامور اللي باقا خصها تقوم. اذا 3 ديال الهيئات على صعيد الجهه. الملاحظه الاولى، كيف ما قلت هو ان 139 من الدستور يتحدث عن آليات، و111 و14 ديال الجهه حددها غير في 3. هذا اولا ما كانش خصو يكون، خاص تكون اكثر. ثانيا المشرع لما تحدث على المشرع الدستوري، تيتحدث على التنميه، خلاها عامه.
القانون ديال الجهات 111 14 دار الشباب ودار القضايا الاقتصاديه ودار المساواه وتكافؤ الفرص. واش هذه هي التنميه راه اوسع من هذا. التنميه اذا ما كانش فيها الهيئات التشاركيه وما كانش مساهمه المواطن في قضايا التعليم، الصحه، الشغل، الثقافه، قضايا اخرى ما كاينش تحدث على التنميه. بمعنى المشرع الدستوري كان واعي لتحدث التنميه بشكل عام، وكيقول اشراك المواطنين في البرامج ديال التنميه، في البرامج كلها هي. ولكن المشرع العادي جا هو يحصرها غير في 3 في الجهه، بحال هذه التنميه ترجمته التنميه على مستوى النص الدستوري ترجمها غير في هاد 3 ديال الجوانب. واش يمكن تحقق التنميه بلا صحه؟ ما يمكنش. يمكن تحقق التنميه بلا تعليم؟ ما يمكنش. واش معنى هذا؟ ان هاد الجوانب الاخرى غادي تدور فيها المجالس لتسيير الشأن العام بلا رأي المواطنين، بلا آليات تشاركية. هذا هو الاتجاه الآن. لأن ملي غتمشي دابا لهذا المجلس غتقولوا أنا هذه الهيئة ديال المساواة وتكافؤ الفرص وكذا غتحدد في واحد تقولوا مثلا غنتناقشوا في واحد الطريق ولا في بناء واحد السد ولا في كذا وكذا، ما تدخلش في المساواة وتكافؤ الفرص وكذا. ولا غنتذاكروا في مدرسة غيقولوا لا تدخل في هذا، ولا في السبيطار غيقولوا لا تدخل في السد. لأن هذه المساواة عندها واحد الفهم معين، حنا غادي نجيو كيفاش يمكن نفسرو. ولكن المهم تم اختصار أو اختصار أو يعني صغير ديال معنى التنمية في واحد 3 ديال القطاعات هما اللي تحدثت عليهم 111 14. وهذا خلل كبير، بالإضافة لاختصار العدد ديال الهيئات من تكون كثيره وعامه 3، اختصر المضمون ديالها ديال التنميه باش تكون التنميه الشامله اختصرها غير في 3، غير في الشباب والاقتصاد والمساواه. الملاحظه الاخرى، المشرع الدستوري قال تحدث المجالس آليات تشاركيه. هذه القوانين الاخرى التنظيميه جات ويقول تحدث آليات تشاورية. هو حيدها من آليات تشاركية وخلاها ولات بحال التشاور، وهذا أخطر ما كاين. لأن فرق كبير بين المشاركة، لأن المشاركة عندنا المشاركة الفعلية، وبين التشاور، لأن الرأي الاستشاري أو اللي تنتشاور معك فيه نقدر نقبل الجهة المعنية تقدر تدخل بهذاك الرأي وتقدر ما تاخذش به. هذا هو المسألة باينة، يعني من اللغة والكلام باينة. هيئات استشارية بمعنى أنها مجرد استشارة قد يؤخذ بها وقد لا يؤخذ بها. المستشار يقدم الاستشارة للمشار إليه أو للمستشار لديه فيأخذ بها أو يتركها حسب ما يرى. الملاحظة الرابعة والأخيرة هي أن المشرع الدستوري في فصل 139 يقول تيسير دور المواطنين في إعداد برامج التنمية وتتبعها. لا، في القوانين التنظيمية هذيك تتبعها طار، ما داروش آلية ديال التتبع، قال لك غير الإعداد غادي تساهم الآلية التشاركية غير في الإعداد، تسهل مشاركة تيسير المواطنين، ولكن التتبع والتتبع راه مهم، راه ماشي بالعكس يمكن يكون اهم من الاعداد، لان التتبع هو اللي فيه التنفيذ وفيه المراقبه. واش داك الشيء تيتم المراقبه خص تكون الاليه ديال المجتمع المدني باش تراقب هذاك الشيء، واش يتم وفق القوانين، واش يتم الاشراك، واش هذاك الشيء اللي كاين في الصفقات وكذا هو اللي كيدار. وكاين تقييم، يعني خص المجتمع المدني يشارك في تقييم البرامج. اذا دابا تنمشيو تنبنيو واحد القنطره ولا واحد المدرسه ومن بعد نخليوها كاين متى تخدم ما تخدمش، تخدم شي حوايج اخرى، كاين التقييم ما كاينش لحد ما تيدير التقييم. لا، خص يكون تقييم ولكن تقييم تشاركي، بمعنى تشارك فيه المؤسسات ويشارك فيه المجتمع. اذا هذه هي الملاحظات ديالي حسب قراءه للنص الدستوري وحسب ما تم تنزيله في هذوك القوانين. بالنسبه للجهات باش ما نطولش اكثر، الآلية التشاركية أمام مجالس العمالات والأقاليم، دونك القانون 112 14 جوج ديال المواد حتى هو 110 و 111. 110 تيقول تطبيقا
الفصل 139 من الدستور بحال الجهاد، و 111 كيقول تحدث لدى كذا، تبنى المجهول وتقول تحدث الهيئات ديال المساواة وتكافؤ الفرص ومقاربة النوع. ما نفهمش علاش المجلس الاقليمي يدير غير وحده والمجلس الجهادي ثلاثه، علاش؟ ما نفهمهاش هاد القضيه، ما عندهاش نهائيا. مادام الامر يتعلق بآلية التشاركية للمجتمع المدني على صعيد الاقليم، ما فيها نفس القضايا، ما نفهمش علاش تكون غير وحده. نفس الامر بالنسبه للآلية التشاركية امام الجماعات. قانون التنظيمي 113 14 في الفصلين 119 و 120. الفصل 119 كينقل الفصل 139 من الدستور، والفصل 120 تيقول تحدث لدى المجلس هيئة ديال المساواة وتكافؤ الفرص ومقاربة. إذا بشكل عام الملاحظات اللي عطيت على الجهات راه كتنطبق على فيما يتعلق بالتشاور، فيما يتعلق بالاختصاص، فيما يتعلق بكل الأمور. على سبيل الختم لابد من امام هذا الوضع اشنو خصنا نفهموا، وشنو خصنا كيفاش خصنا نتصرفوا حنا كلنا كمجتمع مدني او لا كاعضاء ديال هذه الهيئات او لا كمنتخبين. لان الهدف دابا في هذا الشيء ما بقاش فيه هدف المجلس وهذا مش لا، حنا عندنا واحد الهدف عام وكيفاش هذه البلاد تزيد، كيفاش تكون فيها التنميه المغرب ككل. ولكن حنا في هذه الجهه اكثر، لان حنا عندنا هذه الجهه في حاجه التنميه اكثر من اي جهه. عندنا هذه الجهه، وانا كنقولها ديما في اللقاءات، ربما الاخوان اللي كيحضروا ديما تنقول بان هذه الجهه في واحد المفارقه، يعني بارادوكس. عندنا في الجهه امكانات كبيره جدا في الطاقات البشريه، في الماء، في المناجم، في المعادن، في الماء، في الشمس، في الثلج، في كذا، في المكونات السياحيه، في الفلاحه. عندنا جميع الامور في هذه الجهه، ولكن التنميه فيها ضعيفه. عندنا امكانات كثيره وفقر كثير، امكانات كثيره ولكن الناس ما مستفدينش من هذه الخيرات اللي كاينه في هذه الجهه. وكنقول ديما بان هذا الوضع في الحق ما تيرجعش لفلان ولا فلان، يعني انا ما غاديش نتهم واحد الجهه معينه، غنقول اعتبارات تاريخيه. المغرب منذ الاستقلال هذه الجهه ما خداتش حقها من التنميه، ماشي تيتحمل هذا المشكل. التصور العام اللي كان في المغرب منذ الاستقلال هذه الجهه كان ما خداتش حقها من التنميه على كلها. نهضر دابا على الجهه بالاقاليم ديالها الخمسه، راه متشابهه، كاين بعض التفاوتات قليله، ولكن بشكل عام هي متشابهه، لم تاخذ حقها وحظها من التنميه لاعتبارات كثيره. جزء من هذه الاعتبارات ان النخب ديال هذه الجهه ما لعبتش الدور ديالها. جزء من هذه الاسباب ان الناس ديال هذه الجهه ما تحملوش المسؤوليه ديالهم انهم يخدموا. وتنقول النخب في جميع المستويات، من الجمعيات، من الناس العاديين، من الجمعيات، من المنتخبين، من المسؤولين، في كل المجالات ما لعبوش الدور اللي خصو يكون. لان هذه جهه ليست اقل من مراكش او من الدار البيضاء او من طنجه او كذا، بالعكس يعني الخيرات اللي كاينه هنا ما كايناش في جهات اخرى. دابا التنميه فيها واصله كبير من هنا، يعني الخيرات كثيره. لهذه الاعتبارات حنا معنيين بزاف بهذه القضيه ديال المجتمع المدني في علاقته بالهيئات المنتخبه، معنيين بزاف باش نفعلوا هذا الشيء هذا كاملين. ماشي غادي نتوجهوا نقولوا غنتوجهوا بهذا الخطاب للهيئات المنتخبه او للسلطه او لا، كلنا خصنا نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذه النصوص على علاتها كيف ما هي، نشوفوا كيفاش نفسروها، كيفاش نتعاملوا معها تماما. في الجانب الايجابي ما يفهموش المنتخبين، لان دابا الان حنا امام هذا الواقع ديال الآلية التشاركيه. الفاعل المدني غيدخل الحقل ديال الفاعل السياسي، وهذه القضيه صعيبه. لان الناس ديال المجتمع المدني ديال الجمعيات هما عندهم حريه بزاف، ما عندهمش قيود بزاف، ما عندهمش اكراهات بزاف. وفاعل مدني عنده حاجه تيدير جمعيه، كيجمع 7 الناس يمشي يوقع على الوصل، هو عنده جمعيه يقول اللي بغا يدير اللي بغا، ما عنده حسابات انتخابيه، ما عنده كذا. الفاعل السياسي لا، الفاعل السياسي اللي عنده حسابات